السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتواصل وياكم بإعطاء مادة التصميم المنطقي. في المحاضرة السابقة بدينا بالفصل الأول من مادة التصميم المنطقي. انطينا مقدمة عن اللوجيك ديزاين، تعريف اللوجيك ديزاين. سوينا مقارنة بين الأنالوج والديجيتال. قلنا وين ممكن أن تستخدم الأنالوج ديفايسز وين ممكن أن تستخدم الديجيتال ديفايسز. شنو ميزات الأنالوج ديفايسز مقارنة بالديجيتال، شنو ميزات الديجيتال ديفايسز مقارنة بالأنالوج. مرينا على الديسكريت سيستمز، على الديسكريت سيجنال، وقلنا هي تاخذ قيم ثابتة، ممكن تاخذ قيمتين أو 3 أو 5 أو 10، مو مثل الأنالوج اللي ممكن تاخذ أي قيمة infinite set of values. لكنه التوجه كان باتجاه الباينري بالديسكريت، وهذا لزيادة الوثوقية للإشارة، لأنه كل ما تقل عدد القيم كل ما الوثوقية مالت الإشارة تزداد. للي بيه قيمتين 0 و1 يسمى باينري. مرينا على دائرة بسيطة تولد إشارة الإشارة الباينري اللي هي 0 1 اللي هي هاي ولو. أيضا مرينا ولو بصورة بسيطة على النوتيشن، شلون ممكن الهاي ليفل اللي هو ياخذ القيمة الأعلى نعطي لوجيك 1، واللو ليفل اللي هو ياخذ القيمة الأوطى قيمة فولتية أو تيار ممكن أن يعطى له قيمة 0 أو نسميه لوجيك 0. هذا بالبوزيتيف لوجيك. بالنيجاتيف لوجيك يكون العكس، أقل قيمة فولتية أو تيار تعطى لوجيك 1، أعلى قيمة فولتية أو تيار تعطى لوجيك 0. اليوم نكمل مع حضراتكم مادة التصميم المنطقي، نشرح على الديجيتال ديفايسز. وهنا راح نمر. المقصود بالديجيتال ديفايسز هي البيسك لوجيك جيتس، الديفايسز الأساسية اللي من خلالها تم تصنيع كل شيء. The most basic digital devices are called gates. In general, a gate has one or more inputs and produce one output. معظم اللوجيك جيتس تحتوي أكثر من input وتنطيني one output, only one output. While the inputs and outputs may be analog conditions such as voltage, current, even hydraulic pressure, they are modeled as taking on just two discrete values, 0 and 1. ممكن الانبوت تكون متغيرة مع الزمن، لكن كلوجيك ديفايس عادة هي محددة بقيمتين. فأي شيء ضمن رينج معين تعتبره لو، أي شيء ضمن رينج آخر تعتبره هاي. بالمنتصف نسميه forbidden region اللي هي الممنوع، اللي هي ممكن أن تأخذها 0 أو ممكن تعتبرها 1. لذلك عادة هيك ريجن ما نسمح به. فأما ضمن هالريجن نعطي الإشارة فتعتبر لوجيك 0، أو ضمن هالريجن اللي هي الأعلى بمستوى أعلى من الفولتية والتيار وتعتبر لوجيك 1. The figure in the next slide shows symbols for the three most important kinds of gates. الجيتس الأساسية باللوجيك سيركتس أو بالديجيتال ديفايسز هي الأند جيت، الأور جيت، والنوت أو الانفرتر. وراح ناخذ مثال ل 2 input AND gate، 2 input OR gate، والنوت جيت عادة بها 1 input 1 output. هذا رسم للأند جيت، هذا الرسم مالتها السمبل مالتها، وبعدين لاحقا راح نمر بالاكسبريشن مالتها. هذا السمبل مالت الأور جيت، هذا مالت النوت جيت. الأند جيت هنا بها 2 inputs، ممكن أن تأخذ 4 احتمالات. طالما الاحتمالات أما 0 أو 1 فممكن أن تأخذ 4 احتمالات، أما 0 0 أو 0 1 أو 1 0 أو 1 1. بالزيرو 0 كأند جيت اللي تشترط تحقق الشرطي الانبوت، انه شرطي الانبوت لازم يكونون يس، شرطي الانبوت لازم يكونون هاي، شرطي الانبوت لازم يكونون ترو حتى تكون الاوتبوت ترو. احنا بالاثنين هم فالس، فالاوتبوت حتكون فالس او نو او 0. هنا هذا الشرط فالس وهذا الشرط ترو لانه لوجيك 1، فالاوتبوت ايضا 0. هنا الاول ترو والثاني فالس، فالاوتبوت ايضا 0. الحالة الأخيرة الشرطين تحققوا، الأول ترو والثاني ترو، اثنيناتهم هاي، اثنيناتهم يس، اثنيناتهم ترو، فالأوتبوت تكون ترو بمعنى 1. الأور جيت اللي هي دالة الأو بالعربي تفترض تحقق أي من الشرطين حتى الأوتبوت يكون ترو.
فأي من الانبوتس عند ما يكون ترو حتكون الاوتبوت ترو. بالحالة الأولى أيضا طالما أنا عندي تو انبوتس فعندي 4 احتمالات. الزيرو زيرو الشرطين ما متحققين فالاوتبوت زيرو. في الزيرو 1 الشرط الثاني متحقق فالاوتبوت 1. بالحالة الثالثة ال1 0 شرط الانبوت الأولى متحققة ترو فالاوتبوت 1. بالحالة الرابعة بال1 1 الشرطين متحقق، تو انبوتس متحقق الشرط مالتهم فالاوتبوت أيضا 1. هي تشترط أي من عندهم يتحقق أو اثنيناتهم، مثلا اثنيناتهم متحققين فالاوتبوت يكون ترو. النوت جيت أو دائرة النفي أو دائرة الانفرتر أو دائرة الكومبلمنت تسمى، اللي بيها عادة انبوت واحدة فقط اوتبوت واحدة فقط. القاعدة اللي تشملها هي اوتبوت دائما عكس الانبوت. طالما عندي انبوت واحدة فبيها احتمالين، اما 0 او 1. فإذا اجى 0 حتكون الاوتبوت 1، وإذا اجت 1 الاوتبوت حتكون صفر. الاوتبوت عكس الانبوت، دائرة نفي، دائرة قلب، دائرة كومبلمنت. Digital waveforms. مفهوم الديجيتال waveforms. Digital waveforms are a series of logic ones and zeros plotted as a function of time. مجموعة من الزيروز والونز مرسومة كدالة للزمن. The inputs and outputs of digital circuits often are not fixed logic levels but digital waveforms. عادة الاوتبوت مال السيركتس ما تكون دائما 1 او دائما 0، يعني مو دائما هاي او دائما لو لا، حسب شرط الانبوت تعطيني الاوتبوت. فهي عبارة عن موجة متغيرة بين two discrete values 0 1 high low true false وهكذا. Where the input and output logic levels vary with time. There are 3 possible types of digital waveforms. Periodic waveform. Periodic waveform repeat the same pattern of logic levels over a specified period of time. البريودك waveform يعيد إلى شكل ثابت، يكرر نفسه مع الزمن. A periodic waveform do not repeat إلى شكل متغير نهائيا، ما يكرر نفسه مع الزمن، دائما متغير مع الزمن وما يعيد نفسه. Pulse waveform follows a high low high or low high low pattern. دائما صفر وبلحظة يصير هاي وبعدين يرجع صفر، أو دائما 1 وبلحظة يصير صفر وبعدين يرجع 1. هذا نسميه pulse waveform. هذا شكل الموجة بريودك، شوفوا هذا شكلها وبدأت تعيد نفسها مع الزمن. هذه تتكرر نفسها، هذه الموجة تتكرر نفسها هنا، تتكرر نفسها هنا، تتكرر نفسها هنا وهكذا. الابريودك شوفوا ما لها أي شكل ثابت مع الزمن. هنا هذه الموجة من هذه الفترة تختلف عن هذه، هنا كبرت، هنا كبرت أكثر، هنا صغرت، هنا صغرت، هنا رجعت كبرت وهكذا. فما نلاحظ فالشكل ثابت يكرر نفسه مع الزمن، نسميها ابريودك ويفورم. البالس ويفورم دائما صفر لفترة تصعد 1 بعدين ترجع صفر، أو العكس دائما 1 لفترة تنزل صفر وبعدين ترجع 1. من المفاهيم المهمة اللي تهمنا الويفورم. بالبريودك مفهوم البريود اللي هي فترة موجة، طالما هي تكرر نفسها مع الزمن، جد الفترة اللي تقضيها يلا بعدها تكرر نفسها مع الزمن، هذه نسميها البريود. فهذه من لنا بريود، من لنا بريود، من لنا بريود، وعادة تكون ثابتة. مقلوب البريود اللي هو نسميه تي كابيتال تي. مفهوم مقلوب البريود نسميه الفريكونسي، التردد اللي هو التكرارية مالت الموجة، تردد كم موجة بالثانية، كم مرة تكرر نفسها بالثانية اللي هو التردد. هذا نسميه الهاي او اللوجيك 1 او الاكتيف هاي، هذا نسميه اللو او اللوجيك 0 او الاكتيف لو بالموجة. هذا مفهوم الهاي واللو يشمل كل شيء، لكن التردد يشمل البريودك فانكشن اونلي، لان الابريودك ما تكرر نفسها مع الزمن فما لها بريود اللي هي تي. البالس بها مفاهيم تهمنا واللي هي ايضا موجوده هنا بس نقف عليها اما البالسز ويفورم. هذا نسميه الاكتيف لو او اللو ليفل او اللوجيك 0. لما تصعد الاشاره من اللو الى الهاي او اللوجيك 1 او الاكتيف هاي ليفل، هذا
هذا نسميه rising edge، حافة الصعود rising edge. هذا الهاي أو لوجيك 1. من تنزل من اللوجيك 1 إلى اللوجيك 0 هذا نسميه الفالينج edge، حافة النزول rising edge falling edge. هذه الفترة اللي بيها الإشارة من 0 تصعد 1 بعدين تنزل 0 بالبلس ويف فورم، أو دائما 1 وفترة تنزل 0 بعدين تصعد 1، هذه الفترة الصغيرة نسميها البلس ويف. وأكو مفهوم آخر اللي هو الديوتي سايكل، اللي هو حاصل قسمة الاكتف هاي على الفترة كلها، يعني هذا الجزء على الفترة كلها نسميه الديوتي سايكل اللوجيك 1، أو هاي الفترة على الفترة كلها نسميه الديوتي سايكل اللوجيك 0. ديجيتال لوجيك ليفلز مرينا عليها هسه باللوجيك بالويف فورم. ديجيتال لوجيك ليفلز، اللوجيك ليفل كتعريف a voltage level that represents a defined digital state in an electronic circuit. أما يكون لوجيك هاي أو نسميه لوجيك 1، the higher of two voltages in a digital system with two logic levels. لما يكون عندي digital system في two logic levels، العلوية من عندهم اللي هي القيمة الأعلى القيمة الأكبر نسميها اللوجيك هاي أو اللوجيك 1. عكسها تماما اللوجيك لو أو اللوجيك 0، لما يكون عندي digital system ب two states two discrete values اللي هو بالباينري، القيمة الأقل أو الواطي نسميها اللوجيك لو أو اللوجيك 0. بالبوزيتيف لوجيك اكو مفهوم نسميه البوزيتيف لوجيك. بالبوزيتيف لوجيك a system in which logic low represents binary digit 0 and logic high represents binary digit 1. بالبوزيتيف لوجيك القيمة العلوية اللي هي اللوجيك هاي تأخذ قيمة 1، والقيمة الأقل اللي هي اللوجيك لو أو اللوجيك 0 تأخذ قيمة 0. عكسها تماما النيجاتيف لوجيك، القيمة الأقل تأخذ 1 والقيمة الأكبر تأخذ لوجيك 0، كأنما دخل على نوت جيت. هذا التقسيم لللوجيك هاي واللوجيك لو. لما أنا عندي في السيستم ينطيني قراءتين من القيم أو تكون متغيرة ما ضرورة قيمتين، خلينا نفترض بين الصفر والخمسة. بصورة عامة بين الصفر وفد قيمة معينة، لأن بالنسبة لنا للTTL systems بين الصفر والبوينت 8 هذه كلها تعتبر لوجيك لو لوجيك 0، يعني إذا تجيني أي قيمة بين الصفر وأقل من 1.8 فولت هذه أعتبرها لوجيك 0 صفر. أي شيء بين 2 فولت وال5 فولت أعتبرها لوجيك 1 لوجيك هاي، أعطيها قيمة 1 بالبوزيتيف لوجيك، أعطيها قيمة 0 بالنيجاتيف لوجيك. أي شيء بين الاثنين وبين الثمانية عادة ما يجوز لي أستخدمه، ما يجوز أعطي إشارة لهيج، لأن ممكن الدائرة الإلكترونية تشمر على أساس إنه هي 1 أو تأخذني على أساس إنه لوجيك 0، فنسميها الأنديفايند أو الفوربيدن ريجن. ما يجوز لي مطلقاً أعطي قيمة يا أما أكبر من الاثنين فيعتبرها لوجيك 1 أو أقل من 0.8 فيعتبرها لوجيك 0 أو لوجيك لو. في نهاية المحاضرة كسمري للمحاضرة اللي أعطيت اليوم، the two basic areas of electronics are analog and digital electronics. Analog electronics deals with continuously variable quantities. الانالوج يتعامل مع إشارات متغيرة مع الزمن. Digital electronics represents the world in discrete steps. In discrete steps ما يتعامل مع قيم متغيرة مع الزمن، وإنما يتعامل مع قيم تقطع. Digital logic uses defined voltage levels called logic levels to represent binary numbers within an electronic system. بالdigital logic يتعامل مع قيم ثابتة، تبقى هذه لوجيك 0 وهذه لوجيك 1، ما يتعامل مع قيم متغيرة مع الزمن. وإذا كانت الإشارة بالعمود متغيرة مع الزمن فيحدد قيم رينج معين من القيم يعتبرها لوجيك 0 ورينج آخر يعتبر لوجيك 1، وأي شيء بيناتهم ممنوع يوم. The higher voltage in a digital system represents the binary digit 1 and is called a logic high or logic 1. The lower voltage in a system represents the binary digit 0
and is called a logic low or logic zero. شيء طبيعي هذا بالبوزيتيف لوجيك مثل ما ذكرنا بالمحاضرة السابقة. يقسم الإشارة إلى قسمين two discrete values. القيمة الأقل يعتبرها اللوجيك لو أو يعطيها اللوجيك زيرو أو تأخذ قيمة صفر بالباينري أو فالس كإشارة true false أو no في حالة اليس والنو. في حين إن القيمة الأعلى يسميها اللوجيك هاي أو يسميها اللوجيك 1 أو يعطيها قيمة واحد كرقم بالباينري أو يسميها true أو يسميها yes. هذا كله في حالة البوزيتيف لوجيك. شيء طبيعي في حالة النيجاتيف لوجيك العكس تماما. القيمة الأعلى تأخذ اللوجيك 0، القيمة الأقل تأخذ لوجيك 1. هذا نأتي إلى نهاية محاضرة اليوم. نتواصل إلى حضراتكم بالمحاضرات القادمة. شكرا جزيلا.